السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب فيكم صبايا بكل متابعيني على حساباتي في كل المنصات الاجتماعية، والكل صار يعرف أنه أنا عندي حسابين في التيك توك. الحساب الأول خاص بالشعر والحساب الثاني خاص بالبشرة. كمان أنا عندي حساب بالانستغرام وعندي حساب بالسناب شات والفيس، وعندي قناة باليوتيوب اسم القناة الأخصائية غادة رشيد. يعني الاسم كله مكتوب الأخصائية، كل حسابات الأخصائية غادة رشيد، وال profile هو نفس صورتي حيكون موجود ال profile حساباتي. صبايا يلي دخلوا جداد على حساباتي راح أعرفكم على نفسي، أنا المدربة والأخصائية غادة رشيد. طبعا راح بشركم كمان أنه بدأنا التسجيل بالدورات، دورة فن الصبغات ودورة القص والمعالجات وكمان التساريح الشنيور. بالنسبة للمعالجات في عنا المعالجات الكيميائية وفي عنا المعالجات الطبيعية اللي هي معالجة الزيوت. طبعا في عنا معالجات حارة وفي عنا معالجات باردة. هذا كله إن شاء الله حيكون في التدريب بإذن الله تعالى. بالنسبة لرقم التواصل راح أترك الرقم بآخر الفيديو، وكمان راح أتركه بال bio اللي هو تحت الفيديو بإذن الله تعالى. حيكون التواصل معي مباشرة بإذن الله تعالى. إن شاء الله يا ربي بالتوفيق لنا ولكم جميعا صبايا.